حبيبي، هاي اندومي من ايدي. لا لا حبيبتي، نعم الله ما اريد. لا لا حبيبي، الا تاكل، الا تاكل. خوش خوش، طيب. اخ بويا بطني، جيب ايدي عليك من احترق والديك، جيب ايدي عليك بستك، سوي لي زعفران تقلاه. عطية، ايش فيك؟ ايش فيك عطية؟ ايش فيك عطية؟ ايش فيك؟ ها، لا، وكلت اندومي وبطنه قامت توجع. شفت؟ وكلتك اندومي، قلت لك لا تاخذ الثانية، لا تاخذ الثانية، بس انت تعاند. ولك انت بطنك مال زوري، مال بيتنجان، مال بوتيته، مو مال اندومي. ولك والله ذا وكلت اندومي اطقك بالقع. وشنو اندومي؟ خلي الزلمة يصير cute، ام الزوري. مزوسة، شفت؟ قامت علبة تعلبة، انا ما احب الطلايب وجعه. ولك كانك شباب، انا ام الزوري، تعال لك يا ام الزوري، تعال. يا عزمات. يسأل الكثير من الناس أو يشاع بين الناس، بعض الناس يشيعون بين العوام بحرمة أكل الأندومي، هاي الأكلة المشتهرة جدا.